أهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم في الفيديو الأول التفسيري لقانون الهجرة في فرنسا الذي يدخل حيز التنفيذ بعد التصويت عليه. طبعا الجميع يعرف هذا القانون أثار جدلا كبير، ولكن هذا القانون في مضمونه فيه أشياء مهمة وفيه أشياء قاسية جدا على المهاجرين. باش نبداو سلسلة من الفيديوهات التفسيرية. اليوم باش يكون فيديو عام بصفة عامة على هذا القانون، ولكن الفيديوهات التي ستتتالى يوميا والتي تبث في حدود 7:30 كل يوم ستكون تفسيرية بملف بالملف. ما يهم في هذا القانون أنه أهم نقطة كانت تقلق المهاجرين خاصة غير النظاميين، وهي نقطة الاستخفاء اللي لازم يعطيها الباترون. وبارشا أعراف ما يحبوش يعطوا السرفا. السرفا لم تعد هي العائق، السرفا أصبحت ممكن حتى ولو ما يعطيهاش الباترون. البريفكتير نفسها هي اللي باش تطلبها من الباترون، لأنه لا يجوز أنه يقبل يعمل لك الديكلاراسيون وميم طون ما يعطيكش ورقة السرفا. لذلك هذا العائق الآن، وهذا رسمي، لم تعد نقطة السرفا هي النقطة العائق. الآن تقدر تقدم ملفك دون السرفا. كما انه برشا ناس مازالوا يفكروا فقط باللي سيركيلار فالس، لي سيركيلار فالس تاع لي سالاري، يقول لك لازمني نعمل 5 سنوات حضور او 3 سنوات حضور. لا، الان خاصه بالمهن سو تونسيون، الناس اللي عندهم دي فيش دي باي في المهن سو تونسيون اللي هي مطلوبه جدا في هذه المرحله، نجموا يقدموا حتى ب 12 فيش دي باي فقط، لانه دراسه الملفات اصبحت تاخذ وقت طويل. يعني انت تحط الملف نتاعك وبعد تستنى تقريبا 6 شهور، ديجا كي تحط 12 مع 6 يولوا 18، انه تربح الوقت. ثم انه طريقة تنظيم الملف هي الطريقة التي ستحسم الان، خاصة في الملفات نتاعكم. ما تنساوش اللي عنده ان اتيستاسيون دو فورماسيون في المهنة هذيك يحطها. ثم انه مستوى لا ريداكسيون نتاع الطلب راهو مهم جدا. صحيح تعبي الفورميلار، ولكن لما تبعث تفسير باللغة الفرنسية على وضعيتك هذا يلعب دور كبير، لأنه الآن من الشروط المهمة جدا اللي علاش في القانون يقول لك ليتود دو كا، ليتود دو دوسي كا باغ كا، وحسب البريفكتور وحسب البريفي، لأنه الآن فما تركيز كبير على 3 معطيات مهمين جدا. المعطى الأول هو الاستمرارية في العمل، المعطى الثاني هو المستوى في اللغة الفرنسية، والمعطى الثالث هو الملف وتقديم الملف وجاهزية الملف، خاصة فيما يسمى بسجلات الحضور، أنك تكون موجود على التراب الفرنسي. علشان هيك أنا ننصح الآن النصيحة الأولى والمعلومة التي أقدمها في هذا الفيديو الأول بما يخص ملف الهجرة، أنه مسألة السرفا لم تعد هي المسألة المعيقة، بل أصبحت ممكنة التقديم. المعلومة الثانية، حتى انطلاقا من 12 فيش دي باي تنجم تقدم إذا كانت المهنة اللي تشتغل فيها من مهن سوميتي. هذه هي الحلقة الأولى. إذا عندكم استفسارات على 0033 753 51 68 50 عبر الواتساب، مرحبا بكم. غدوة باش نتكلموا على موضوع المهن دي سو تونسيون اللي باش عندهم برشا أولوية الآن. موعدنا إذا الليلة هذا الفيديو الأول، غدوة الفيديو الثاني على المهن الأكثر طلبا. شكرا.